السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ هانيه. عافاك اختي؟ عندي هاد البريدات ديال الفضه للبيع، ها هما كيجيو على هاد الشكل. هذا براد الكبير، حجم كبير ديال الضياف ديال المناسبات. هذا براد ناقص عليه واحد شويه، هاو كيف ما كتشوفي معايا. هذا الزواقه ديالو كتجي على هاد الشكل، وهذا الزواقه ديالو كتجي على هاد الشكل. بالنسبه لهاد البراد كيتواجدوا في مدينه الرباط. رقم التليفون 0673 0226 04. راهم فضه وفضه مطبوعه، اللي بغاتهم ان شاء الله تدخل عندي الواتساب نصورهم ليها اكثر ومرحبا. بالنسبه للناس اللي بعادين راه ممكن نصور لهم ونصيفط لهم جميع المدن. الناس اللي قرابين يجيو ان شاء الله حتى يشوفوا، ومرحبا بالجميع وشكرا لك اختي. بالنسبه للثمن ديالهم، الكبير تيدير 300 درهم والصغير تيدير 250 درهم. اللي بغى شي حاجه مرحبا، شكرا. هادو ديال مبرة محفرة، شي حاجه زوينه كيف ما كتشوفوا تبارك الله. هذه في البوردو والباج والدوغي. الارضيه راه جايه في الدوغي غير مع الفلاش كتبان مفتوحه، وداخل معاها البيض. المخد مخدومين بالكالو كما كتشوفوا، راه جايين ما شاء الله. هادو مخد ديال 90، شي حاجه هماويه، كلهم دايزين بالسقلي. مخد كبارين كاينين 8 ديال 90. بالنسبه للعبارات ديال الطلامط، فيهم واحد فيه 3 متر والثاني 2 متر والثالث 2 متر، يعني كيلمطوا 3 ديال الحوف والزايد. وبالنسبه للمخاد راهم 8. واللي عندها اكثر من هاد العبارات ربما ممكن تزيد هاد الاني هكا سامبل، مبره سامبل، تزيدها تكمل بها في الديبار ولا ديرها مضيمات ولا. المهم هذه راها بروميير كاليتي، مبره مزيانه. ها هي راه كامله داخله بالسقلي. 3 متر 2 متر 2 متر و8 د المخاد ديال باقيين بحال جداد باقيين قرطه ما عمرهم. هادو ما تصبنوا. ها هي من الظهر ديالها المبره باش كتعرفوها مزيانه، كيكون الظهر ديالها فيها السقلي. المهم اللي بغاتهم مرحبا تواصل معايا على 0771 24 80 85، والارسال لجميع المدن ان شاء الله. المخدات كاملين هما راه بحال جداد ما عمرهم ما تصبنوا. شوف ما شاء الله الخياطه ديالهم كي دايره، شي حاجه روميه جديده، شي حاجه موديرن. المهم اللي بغاتها تدخل تواصل معايا، والارسال لجميع المدن. السلام عليكم. كاينين هاد الطليمطات راه بالمدام سامبل، المدمر الوسط المدمر راس ما كتحيدش. ها هما يا كاينين فيهم 3 طلام، 2 متر 80 في 2 متر 40 في 2 متر 40، 2 متر 80 في 2 متر 40 في 2 متر 40 في عفوا 6 المخاد. بالنسبه اللي بغا يزيد المخاد راه يزيدهم في السامبل. بالنسبه للثمن هو 300 درهم. فاللي بغاهم كازا 0702 46 58 13. الطليمطات راهم نقيين، راه جداد تقريبا ما فيهمش العيب نهائيا. مرحبا بكم. اختي عندي الطليمطات في الموف، الزواقه ديال التلميط على هذا الشكل هذا، ها هي نقيه، والزواقه ديال المخيده على هذا الشكل. الطليمطات باقي نقيين صالحين للاستعمال. وهما الزواقه ديال المخده، كاينه 11 مخده و3 طلامط. 3 طلامط، واحد فيه 73 وواحد فيه 72 وواحد فيه 190. 11 مخده، ثمن 350 درهم. كازا الحي محمدي. صفر رقم تليفون 06 75 24 29 01. شكرا اختي. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير لاباس اختي؟ عندي هاد لاسبيراتور هادي لا مارك انفيرسون هولندا، 1800 واط، كتاسبيري زوين. بلاصه لابوبيل ديالها راه تتخوا وتتزوليها وترجعيها تقاديها في بلاصتها. فيها لو فيتاس يعني من ميني حتى الماكسي، كتاسبيري زوين وسيلونسيوز ما فيهاش الصوت. لي بغا كيف العاده لي نوكس كتزاد وتنقص. شطابه كتخرجيها في الباركي وكتدخليها يعني في الموكيطو الزربيه. غنجربها معكم باش تشوفوا الميني ديالها والماكسي ديالها.
عرفتي كنزول ايديا يعني في الماكسي كنزول ايديا بزاف يعني كتاسبيري زوين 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 غزاله. وحتى الصوت فما فيهاش الصوت اللي مزعج، شي حاجه زوينه. وكيف قلت لكم هولندا ها هي في التيكي ديالها ماد ان هولندا هادي، يعني شي حاجه زوينه وكتاسبيري مزيان. باقي اني هذا ديال ليطا ديالها مزيانه. واللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. تواصل معايا على رقم 0691 94 86 57 كازا، وكندير الارسال الى جميع المدن اللي بغاتها تواصل معايا. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم. اما اختي عندي 3 الطليمطات ديال المضارب عالين، ها هما الطليمطات راه باقيين نقيين باقيين جداد، ما فيهم حتى شي عيب، ما فيهم ما محيين من حتى شي بلاصه، كاملين باقيين نقيين بحال ما هكا، ما كاين حتى شي عيب ما كاين فيهم. هما اختي المخيدات على هاد الشكل والطلميط على هاد الشكل، هادو ديال المضارب عالين، اللي بغاهم مرحبا بيه. ها المخيدات، ها الخياطه ديالهم، هانتي خيط على هاد الشكل، والزواقه ديال المخيده على هاد الشكل. هما العبار ديالهم كاين 72 62 72 62 متر و90 9 المخاد ومزود واحد. الثمن ديالهم 450 درهم. هادو ديال العالين، طلامط ديال مضارب عالين، واللي بغاهم مرحبا بيه، راه باقيين جداد ما فيهم حتى شي عيب. هما اختي راه ما مفرشينش بزاف، باقيين نقيين. عليكم. هما اختي عندي 3 طلامط على هاد الشكل، هذا 6 طلميط على هاد الشكل، ها هما. وهالمخيده مخدومه بهاد الخدمه هادي. هانتي اختي الطلميط راه فيه 2 الوجه، كاين هاد الوجه وكاين هاد الوجه هذا. ومنين تبغي الوجه ديال هاد الوجه في المخده كتقلب المخده، هانتي عندهم هاد الشكل كيبان بحال البريو. هما راه نقيين باقيين صالحين للاستعمال. وكاينين معاهم هاد 6 ديال البودانات على هاد الشكل هذا، كاينين 6 بحال هادو، و9 المخيدات على هاد الشكل. هانتي الطليمطات على هاد الشكل هذا. هما اختي ها العبارات ديالهم، هادنا 3 ديال الطلامط، 2 و10 2 و10 2 و10، 6 البودانات، 9 ديال المخاد، الثمن ديالهم 300 درهم. هما اختي كازا الحي محمدي، رقم تليفون 0675 24 29 01. اللي بغاهم مرحبا بي. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير لاباس؟ اختي عندي هاد التلفازه هادي للبيع، تلفازه فيليبس 32 بوس. تلفازه زوينه ما فيها حتى شي ديفو، باقا في حاله احسن من جيده. هاهي كيف ما كتشوفوا تلفازه نقيه ما فيها كيف قلت حتى شي ديفو. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا وغادي نعطيها لا فيديو اللي فيه تلفازه شاعله وتشوف الصوره وتشوف الصوت ديك الساعه ديالها. كيف ما كنقول صوت جيد، صوره جيده. تلفازه فيليبس الماركه اوريجينال بالتليكوموند ديالها. بالنسبه للثمن ديالها كيبقى 1400 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. وكذلك بالنسبه للريسيبتور ممكن تخدموا بالريسيبتور بحال هذا اللي كيجي اللور ولا لي ريسيبتور العادي. المهم وفيها حتى الفليشات ديالها، الفليشات القدام وجداد، يعني فيها النوفو وجديد، النوفو والقديم. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على رقم 06 91 94 86 57 06 91 94 86 57. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم، كي دايره اختي؟ بخير لاباس عليك؟ مبروك عواشرك، الله يجزاك بخير اختي. عندي هاد السيكان للبيع، حطيهم ليا في القناه ديالك الله يرحم والدين. هما هادو راه مخدومين بالكروشي، السيكان والفزادم ديالهم والسيكان ديال التليفون حتى هما معاهم. هما هادو الشكل ديالهم كيفاش داير، راه خدمه متقونه. هما هادو ها هما اختي، عندي في الكحل والكري. ها هما الفزادم ديالهم كيفاش دايرين، هما هادو الشكل ديالهم كيفاش داير. هانتي اختي هما هادو
فهمتي اختي. السيكان ديال التليفون حتى هما معاهم، هما هادو هما اختي. هما السيكان الشكل ديالهم كيفاش داير الداخل ديالهم، هما هادو فهمتي اختي. السيكان والفزان ديالهم والسيكان ديال التليفون معاهم حتى هما هادو هما اختي. ها الفصيدمات اللي بغى شي حاجه مرحبا به يتصل بيا. الثمن اللي كنطلب فيهم السيكان 60 درهم، كنطلب فيهم 60 درهم اللي هي 1200، والفزادم 20 درهم اللي هي 400 ريال، والسيكان ديال التليفون حتى هما 20 درهم اللي هي 400 ريال. واللي بغى شي حاجه مرحبا به يتصل بيا. انا كنسكن في كازا فهمتي اختي. راه حاجه متقونه، الخدمه ديال اليد راه كتكون باينه. عندي في الكري والكحل فهمتي اختي. هما فيهم الصدفه الوسط هما اختي. الخدمه كيفاش دايره فهمتي اختي. اللي بغى شي حاجه مرحبا به يتصل بيا. انا كنسكن في كازا. النمره ديالي 06 58 91 70 67، هي هذه النمره. شكرا اختي، الله يجازيك بالخير. كاينين فصاد